وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه الموفين أهدا. أما بعد، أيها الأساتذة القرماء والحكام العظماء، إخوتي الأعزة، اجتمعنا في قاعة المضينة بالمسابقات والمناقشات، فأريد أن ألقي لديكم بعض الكلمات حول الموضوع المعين: الأمهات زلال المجتمع. بداية أضع باكات شكر والحمد لله عز وجل، والحمد لله على كل حال. إخواني في الله، إن إعداد جيل جديد قوي قادر على إعادة العزة والمكانة للعالية للمسلمين من أهم وظائف الأسرة المسلمة، وتقع المسؤولية على الأم بدرجة أكبر، لأن الحاضية وهي المربية والملازمة لولدها أكبر وقت، فهي كما قال شاعر النيل حافظ إبراهيم: الأم مدرسة إذا أعددت شابا طيب الإقرار. إخواني في الله، أيها السامعون الكرام، أدعو أنظاركم إلى صحف التاريخ التي رسمت صور النساء كن على التربية أولادهن للخير والفضائل حتى أسبوا أعلى ما في كل خير، في العبادة والقرب من ربهم، وفي العلم حتى نشروا في ربوع بلاد الإسلام، وفي الجهاد، وفي بذل الروح لإعلاء كلمة هذا الدين. ما أجمل ما قاله الشاعر: وإسهامها للشعب أن قدمت له رجالا أعدوا للبناء وأهلوا. إخواني في الله، إذا أردتم أن تبحثوا عن سر العمالقة والعباكرة والنوابغ والقادة، فبحثوا عن أمهات هؤلاء والأسر التي تربوا وترعروا في ربوع بلاد الإسلام، وفي الجهاد، وفي بذل الروح لإعلاء يا رسول الله.